ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. الله فنان. اللهم فنان. إنك لا تخلف الميعاد. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ اقرأ صلى الله عليه وسلم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. لا والله أكبر. والله أكبر. ولله الحمد. ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ
لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي